السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت اتكلمت قبل كده عن موضوع صوت التكتكة في المحرك، وجبت معايا الكستبان او بتتسمى البلوف، وقلت ان السبب الرئيسي ان الزيت ما بيوصلش للكستبانات او للبلوف دي، لان بيكون فيها المكان دخول الزيت بيكون ضيق جدا، ولما المكان ده بيتسد بيحصل له مشاكل كتير جدا، فبنسمع صوت التكتكة في المحرك. وقلت عشان تنظف البلوف او تنظف الكستبانات دي لازم تحل رأس الماكينة او تنظفها واحدة واحدة، وبالشكل ده ان شاء الله صوت التكيهات عندك بينتهي. فانا عايز اوضح امر في الفيديو ده مهم جدا: هل فعلا انسداد الكستبانات فقط هو ده السبب اللي بيخلي صوت التكيهات يكون عالي؟ لا، في الفيديو ده هقول لكم 6 اسباب بتؤدي لارتفاع صوت التكيهات. حتى لو عندك البلوف نظيفة ممكن صوت التكيهات يكون مرتفع. طب ايه هي؟ خلونا نتابع. طيب، اول اسباب ارتفاع صوت الكستبانات تحت عندنا في الكارتيره، زي الصور اللي انتم شايفينها كده، في حاجه اسمها مصفى في الكارتيره. المصفى دي لما بيحصل لها حاله سدد من الرواسب اللي بتكون في الزيت، لان انا قلت السبب الرئيسي للمشاكل في المحرك التاخر في تغيير زيت المحرك، فالتاخر في تغيير زيت المحرك بيعمل للرواسب دي تحت في الكارتيره. فتخيل بقى مصفى الكارتيره دي لما تيجي تشفط الزيت من تحت من قلب الكارتيره تسحب معاها بقى الرواسب دي، فبيحصل عمليه سدد. المصفى ما بتسحبش الزيت اللي بيكون تحت في الكارتيره بالشكل الامثل عشان يتوزع في جسم الموتور بطريقه سلسه جدا وطريقه سهله. فلما المصفى بيحصل فيها حاله سدد بيأثر على المصفى، بيأثر اول حاجه بيأثر عندك على ترمبه الزيت، ثانيا بيأثر على الفلتر لان الفلتر الزيت اللي بيدخله ما بيبقاش داخله بالقوه اللازمه، ثانيا بيأثر على اندفاع الزيت في مجاري المحرك ككل، وبالتالي بتحس ان في صوت التكيهات عندك مرتفع. لازم مصفة الكارتيرة تتنظف هنقول مثلا كل سنتين او كل 3 سنين. ويا ريت لو انت مش ماشي، انا هقول لك موضوع فك الكارتيرة وتقفيلها، والموضوع ده بيكون صعب عليا لان ما بقدرش اشتغل بايدي. يا ريت ما تتأخرش في غيار الزيت، وانت ان شاء الله مش هتحتاج للموضوع. السبب الثاني اللي بيؤدي لارتفاع صوت التكيهات هو ضعف ترمبة الزيت في المحرك، لان ضعف ترمبة الزيت في المحرك بالتالي ما بيخليش الزيت يندفع في جسم الموتور زي ما انا قلت برضه بالشكل الاسرع وبالشكل الامثل. لان تحس حتى ان لو عندك ترمبة الزيت بدا يحصل فيها تلفيات، هتحس حتى ان لمبة الزيت بتقيد عندك في التابلوه. فضعف ترمبة الزيت من الاسباب الرئيسيه والهامه جدا، بس مش لارتفاع صوت التكيهات بقى، ده كمان هتحس بضعف اداء المحرك ككل، لان المحرك ما بيزيدش بالطريقه المثلى، وبالتالي عمرك ما هتاخد من المحرك اداء افضل. فناخد بالنا من موضوع ترمبة الزيت. اعرف ازاي ان ترمبة الزيت عندي كويسة؟ عندي في حاجة اسمها تحت، انا كنت اتكلمت في حساسات السيارة، حاجة اسمها ساعة الزيت او اللي هو حساس الزيت زي ما بيقولوا عليها، بنسميها ساعة الزيت. ساعة الزيت دي انت مجرد ما هتحس ان لمبة الزيت بتقيد معاك اعرف ان في مشكلة. طب لو ساعة الزيت ما فيهاش مشكلة يعني سليمة، وبتلاقي عندك لمبة الزيت بتقيد، بيكون لها سببين: ممكن يكون عندك ان الزيت نقص في المحرك، او لو ما لقيتش ان الزيت نقص في المحرك اعرف ان ترمبة الزيت عندك فيها مشكلة. السبب الثالث اللي بيؤدي لارتفاع صوت التكيهات استخدام زيت عالي اللزوجة في محركات جديدة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا مثلا شاري محرك جديد وبستخدم لزوجة 0W30، والمحرك عندي ما بياكلش زيت والدنيا عندي مظبوطة، فاستخدمت زيت لزوجة اتقل، يعني مثلا هنقول 5W50. لا، دي مش اللزوجه الموصى بها للمحرك بتاعك، فيحصل ايه؟ بتحس ان المحرك حركه المحرك كانك بطأته كده، لان حتى اوضحت الموضوع ده قبل كده، كانك حاطط لمحرك زيت شمبر، فبتعوق حركه المحرك. وبالتالي المحركات الجديده الاماكن الخاصه بسيران الزيت او ان مجاري الزيت في المحركات الجديده بتكون دقيقه جدا، لانها بتكون محسوبه يعني ارقام صعبه جدا. فعشان تستخدم لها لزوجه تقيله المجاري دي، فبيكون على ان الزيت يمشي في المجاري الضيقه دي بيكون الموضوع صعب جدا على الزيت انه يمشي في المجاري دي بالسلاسه المخصص له زيته معين. يعني الزيت اللي هو 0W30 سريع جدا، فتدفقه في المحرك بيكون اسرع، بعكس الزيت التقيل تدفقه في المحرك بيكون ابطأ جدا، وبالتالي بتحس ان صوت المحرك بيرتفع لما بتحط له زيت شمبر. مفيش حد يقول انا احط زيت شمبر صوت المحرك يهدى، صوت المحرك ما بيهداش بالزيت التقيل الا اذا كان المحرك محرك معين قديم، محرك بدأ يحصل له عمليه تآكل، او خلاص بقى المحرك عدى عليه سنوات كتير جدا. لما تحط له زيت تقيل خلاص هو بالنسبه له خلاص المحرك انا بحط له زيت تقيل عشان اعوض الخلوصات اللي بتحصل في الشنابر. لكن استخدام زيت اتقل من الزيت المخصص لعربيتك، وعربيتك تكون حالتها كويسه او جديده، ده بيؤدي برضه لارتفاع صوت التكيهات. فلازم تلتزم بالكتالوج او تلتزم بنوع الزيت المحدد لعربيتك لو عربيتك ما كانش فيها مشاكل. السبب الرابع اللي بيؤدي لارتفاع صوت التكيهات في المحرك هو التأخر في غيار زيت المحرك وانسداد فلتر الزيت، او التأخر في تغيير فلتر الزيت، لان مشاكل فلتر الزيت مشاكل كبيرة جدا يا جماعة، وانا اوضحت الموضوع ده قبل كده.
تخيل بقى فلتر الزيت زي الصور اللي انتوا شايفينها دي لما يكون بالطريقه دي، طرمبه الزيت تعمل ايه في فلتر مسدود بالشكل ده عشان تضخ الزيت، لان الزيت بيطلع من الكارتير. لان في ناس برضو كانت قالت لي ان مفيش زيت، كله ما بيبقاش في الكارتير، جسم المحرك كله فيه تزييت. ايوه يا جماعه، جسم المحرك فيه تزييت بس 80% من الزيت بيكون في الكارتيره. لازم حاجه اسمها يكون جسم المحرك كله غرقان زيت، حاجه اسمها تدفق الزيت داخل المحرك عشان يكون فيه تسهيل للحركه. مش حته ان المحرك فيه زيت والزيت كله مش في الكارتيره بس، لا، الزيت 80% منه في الكارتيره، وال 20% المتبقيه بتكون على اجزاء المحرك او على اجزاء المعادن الداخليه. فاهم حاجه لازم يكون الزيت متدفق جوه جسم المحرك عشان المحرك يكون فيه سلاسه، وبالتالي ما تسمعش الصوت اللي انت بتسمعه من التكيهات. برجع واقول ان موضوع الفلتر ده لو حصل في حاله سدد او اتاخرت في تغيير الفلتر، تخيل بقى بيكون في حمل وانهاك على ترمبه الزيت، وبالتالي عدم تدفق الزيت بالشكل الامثل في المحرك. يعني ممكن تكون عندك التكيهات كويسه جدا او عندك الكستبانات كويسه جدا ونظيفه، ومع ذلك تحس ان في صوت تكيهات طالع. ليه؟ لان الزيت اللي وصل لها ضعيف، فبالتالي صوتها بيكون مرتفع. فناخد بالنا كويس قوي من موضوع التاخر في تغيير زيت المحرك وعدم تغيير فلتر الزيت. لازم تغير فلتر الزيت كل ما تغير الزيت، ده ضروري جدا لسلامه المحرك بتاعك. طبعا السبب الاخير والهام جدا ان هي كثره الرواسب والشوائب والسلاج داخل المحرك. ده سبب هام جدا، لان ده بيكون من السبب اللي قبل كده، اللي هو ان انت اتاخرت في تغيير زيت المحرك بتاعك، وبالتالي الماده الزيتيه اللي جوه الموتور بدأت يحصل لها عملية سماكة أو بتتخن زي البلاك كده، زي الصور اللي انتوا شايفينها دي. تخيل بقى جسم المحرك لما يكون من جوه بالشكل ده، انت متصور ان حركة المحرك هتكون بالسلاسة؟ أولا انت هتفقد قدرة حصانية من المحرك، لأن المحرك متكتف، ما بيشتغلش بالسلاسه اللي انا متوقعها منه. لازم تاخد بالك ان لو المحرك بتاعك فيه سلاج داخلي، واحد هيقول لي انا اعرف ازاي ان المحرك فيه سلاج؟ انا قلت قبل كده بتفك التكيهات ده اهو، غطا التكيهات ده بتفكه وبتبص هتلاقي فعلا المحرك بتاعك مليان سلاج ومليان رواسب كربونيه ورواسب زيتيه جوه. واحد هيقول لي طب ايه الحل؟ بص يا جماعه، هو في حلين اتنين. ناس بيقول لك موضوع ان انا احل المحرك، الموضوع بيكون فيه صعوبه عليا. وبعدين يعني مش عايز اقول ان في ناس من الصناعيه دلوقتي ما عندهمش ضمير. يعني انا واحد كلمني والله في التليفون وقال لي، واحد قال لي عشان يفك لي بس وش السلندر وينضف لي الفرن، هينضف الفرن يعني كده كده خلاص حليت وش السلندر فالفرن بيتحل معاك. يقول عشان ينضف لي الفرن، بيقول لي انا عايز منك 2000 جنيه عشان يغير له جوان وش السلندر وينضف له الفرن. ايه ده ايه الاسعار دي وايه ده ايه الكلام ده؟ 2000 جنيه ايه ده؟ انت لو بتعمل عمره ما تاخدش 2000 جنيه، ما تاخدش 1000 جنيه في العمره. فنرجع لموضوعنا، الحل ايه بقى في موضوع لو انا عندي سلاج داخلي؟ الحل حلين اتنين. ممكن تستخدم فلاش، وانا بفضل فلاش ايزي لان انا عن استخدام شخصي يعني لقيت فلاش ايزي كويس بس ما بينضفش 100%. وانا وضحت الموضوع ده يا جماعه قبل كده، ما فيش فلاش هينضف قلب المحرك 100%، ده امر مستحيل. هو ممكن ينضف لك 60%، وده يعني يبقى كتير كمان، او 50% واقل من كده كمان، عشان انا مش عايز بس اكون يعني ايه، انتوا عارفين ان انتوا اتعودتوا معايا على الصراحه في القناه بتاعتي. فحته موضوع ان انا انضف بفلاش ماشي كويس، الفلاش هيأدي لنتيجه كويسه ولكن مش 100%. طيب لو انا استخدمت فلاش والدنيا ظبطت معايا، طيب خلاص الحمد لله. طب ايه بقى الحل التاني؟ الحل التاني هو حل راس المحرك. لو واحد عاوز ينضف المحرك بتاعه، ولكن اهم حاجه بعد ما تفك المحرك وتنضفه وتحس المحرك بقى معاك كفاءه، اياك ثم اياك التاخر في تغيير زيت المحرك والتاخر في غيار فلتر الزيت، او ان انت تسيب فلتر الزيت اكتر من 3 4 غيارات والكلام الفارغ اللي بنسمعه ده. مفيش حاجه اسمها سيب الفلتر الزيت 3 غيارات و4 غيارات والكلام ده يا جماعه، ما ينفعش. غيار الزيت مع كل غيار زيت حتى لو على 5000 على 3000 غير فلتر الزيت، لان ده مهم جدا لسلامه موتورك، مش لسلامه المحرك بس، ده لسلامه. اولا هيؤدي ان صوت المحرك هينخفض، اداء المحرك هيكون افضل، ترمبه الزيت هتحافظ عليها، كل حاجه في المحرك هتتحافظ عليها. فلما حته ان انت تتاخر في حاجه زي ده هيؤدي لمشاكل معاك كبيره جدا. كده اكون وصلت لكم لنهايه الفيديو، يا رب اكون لميت لكم كل الاسباب اللي بتؤدي لارتفاع صوت التكيهات في المحرك. ولو انتم شايفين المحتويات اللي انا بقدمها لكم مفيده، يا ريت ما تنسوش الاشتراك وتفعلوا جرس التنبيهات عشان توصلكم الفيديوهات الجديده اول باول، ونتقابل ان شاء الله في فيديوهات افضل وافضل. سلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته.